إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم كل خير. توكن 2016 جاني عنده مشكلة تفتفة ولمبة الماكينة شغالة وعنده مجموعة أكواد. فحصلنا في السابق لقينا مجموعة أكواد، منها حساس ضغط البنزين، حساس ضغط زيت المحرك، حساس الشكمان، ومسفاير، ومجموعة أكواد. سوينا لها تصفية، غيرنا بواجي، تنظيف بوابة، سوينا لها تصفية ومسحنا الأكواد وشغلنا، وللأمانة طلعت عنده مشكلة في المسفاير اللي هو البي 0300. ولما جينا شيكنا على اللاف داتا اتضح معنا انه عنده مشكله في المسفاير في رقم 6. ولاحظ الان لما ادعس بنزين صوت طقطقه، وهذه احد المشاكل اسبابها مسفاير اللي هو صوت التكايات. فهذا لازم يحط راس غطاء المحرك او يفحص ضغط السرندي اذا سليم، فالمشكله تكون من احد التكايات او البلوف. لكن هذا يعتمد على فهذا برضه يعتمد على الفاحص، يفحص قبل كل شيء ضغط السرندر، اذا كان سليم المشكله تكون من التكايات او من احد البلوف. فاذا كان الضغط ضعيف فالله يعوض خير، لازم ينفك المحرك ويتعالج المشكله. لكن اذا كان الضغط سليم فالمشكله تكون اما من التكايات او من البلف، ولكن غالبا المشكله من التكايات. هذه دائما سببها لزوجة الزيت الخفيفه في الموديلات 2015 الى 2020. دائما مشاكل الزيت ومشاكل التكايات في الموديلات في اغلب السيارات، شريحه الزيت، التكايات المتحركه حق نظام شريحه الزيت. ومن هذا الكلام دائما برضه لزوجة الزيت هي دائما اللي تسبب او عدم لزوجتها الكفايه دائما تضرب فيها التكايات. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا